الصفات المكانية يعني هي تكمل الصفات الزمانية، طالما أن عرفنا أننا نحن اليوم في زمن خروج المهدي، يعني عبثا أي قوة الآن ستتحرك أنها تريد مخرج للأمة من طريق غير هذا الطريق، هذا عبث يعتبر. ولهذا أنا أذكر هذا الكلام جيدا أيام محمد مرسي يوم ما صعد على السلطة، تذكرون لا؟ كان بالطبع الإسلاميين متفائلين في تلك الفترة، تفاؤل قوي جدا وكذا. فكنت أقول لهم من خلال الآثار التي نقرأها أن الأمر لن يستمر قرب خروج المهدي، وهناك أحداث ربما تسقطه، فما كان إلا قليل حتى انقلبوا عليه. وكان حتى البعض يقول أنتم تعيشون يعني أحلام اليقظة، والمهدي وغيره بعد 50 ولا 100 سنة ولا 500 سنة، لا تحلموا بقريب. فلما حصلت الأحداث وسقط محمد مرسي كذا كانت الصدمة، اليوم رجع أكثرهم على هذه الاسطوانة أنه خلاص ما بقى إلا المهدي وكذا. اليوم بعد ما بدأت التحركات حق القوة هذه وكذا، بدأ البعض يتفاعل من جديد، وأن لا المهدي عادت بعيد زي كذا. قلنا سننظر. الأمر أمر الله، تحديد الخارطة. اليوم نحن نعيش في أحداث المهدي، وكل الذي يحصل ما هو إلا سنة التدافع من الله عز وجل، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا لا يخرج المهدي حتى لا يبقى قيل ولا ابن قيل إلا هلك. لا يبقى قيل، الأقيال أقيال الناس يعني رؤوس الناس. فلهذا سيجربون كل الجماعات وسيجربون كل القوى، وفي الأخير تفشل. العام الماضي في 27 من ذو القعدة دخل الشوطيين صار لنا ما أكملوا السنة تكملوا، أتت القوى الجديدة سنن. وهذه نفس النظام لن تنتهي، لن تواصل الطريق. نفس الكلام سيحصل بعض الأمور وكذا، واستنتعت الأمور. لا، ما بش مخرج إلا بهذه الطريقة، هكذا قال. ولهذا كل من يحلم بالمخرج يعني يبعد عن رأسه هذا الباب. لكن نقول أيضا المخرج قريب أيضا الثاني، ما هو بعيد، ليس ببعيد. وهي الأحداث متتابعة وسريعة جدا، تتابع الأحداث إلى أن يفرج الله عز وجل. نسأل الله ذلك، نسأل الله الفرج. وأنا لا أذكر هذا من باب التيئيس، وإنما أذكر من باب البشارة أنه إن شاء الله الفرج بإذن الله قريب ولن يتأخر. أما بالنسبة للصفات المكانية فإن المهدي عليه السلام ورد أن مولده بالمدينة وقيل بمكة، وينشأ بالحجاز حتى يكون عمره 18 سنة، ثم يجلى مع قومه إلى اليمن، ويخرج من اليمن كما قال صلى الله عليه وسلم في حديث عبد الله بن عمرو بن العاص: يخرج المهدي من قرية باليمن يقال لها كرعة. وكرعة يعني هي منطقتين الآن مشهورة في اليمن، منطقة في مأرب في المحجزة وفي صرواح، والمنطقة الأخرى في تهامة شرق بيت الفقيه. هذه المنطقتين المشهورة في اليمن تسمى بكرعة، فالله أعلم من أيهما يخرج. الشاهد فيها وهو أنه ما علاقة المهدي باليمن، خاصة وأن كعب الأحبار يقول: ما المهدي إلا من قريش، وما الخلافة إلا في قريش، غير أن له أصلا ونسبا في اليمن. وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول: إن ابني هذا السيد، وأشار إلى الحسن رضي الله عنه، وسيخرج الله من صلبه رجلا يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملأ ظلما وجورا. ويقول أيضا: يخرج رجل في آخر الزمان يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. فقام إليه سلمان الفارسي فقال: يا رسول الله من أي ولدك هو؟ فقال: من ولدي هذا، وأشار إلى الحسين. ويقول في رواية أخرى لفاطمة: والذي بعثني بالحق إن منهما مهدي هذه الأمة، إن منه مهدي هذه الأمة. فجمع الروايات يقول في المرقاه قال: وهذا يدل على أن ابن حجر الهيثمي يقول: وهذا يدل على أن المهدي عليه السلام من ذرية الحسن والحسين، فمعناه أن له الولادة الكبرى من أبيه في الحسن وفي أمه من الحسين، أو بالعكس، يكون بالعكس، يعني أنه يجمع بين النسبين. ويقول صلى الله عليه وسلم: المهدي من ولدي أو من ولد فاطمة.
فمعنى ذلك أنه من آل بيت رسول الله، وبما نسميهم اليوم نحن بالهاشميين أو السادة أو الأشراف، يعني من هذه الأسر. إلا أن السيناريو عندما نجمعه مع الأحاديث الأخرى يدل على أن المهدي من الأسر الهاشمية المتواجدة في اليمن، الأسر الهاشمية المتواجدة في اليمن، فيخرج أبويه فيسكنان في مكة أو المدينة، يعني يهاجرون إليها، وهناك يولد لهم هذا الغلام وينشأ حتى يكون عمره 18 سنة. ثم قال في الرواية قال يجيء من الحجاز، وفي الرواية الأخرى فيجري اليمن إلى اليمن فيخرج معهم، فمعناه على أنه بحكم أنه في حكم اليمانية فيرحل معهم إلى اليمن، ثم بعد ذلك يعود ويبايع وهو ابن 40 عاما أو ابن 40 سنة، يبايع بين الركن والمقام. طيب، فمن هنا يلقبه في الأحاديث إذا رجعنا إلى كتاب الفتن يقول على يد ذلك الخليفة اليماني، هكذا يقول على يد ذلك الخليفة اليماني الذي يفتح القسطنطينية ويخرج عليه الدجال وينزل عيسى عليه السلام، على يديه تكون غزوة الهند وهو من بني هاشم. إذا الذي نفهمه مش معنى هذا على أنه يمني أي أنه في تأصيله العرقي يرجع إلى قحطان، لا، وإنما يمانيته بحكم مواطنة قومه فيها، وإنما هو هاشمي من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وولادته تكون في مكة والمدينة، ثم يرحل إلى اليمن ويخرج من قرية يقال لها كرع. الحاصل على أنه الذي نفهمه من هذا يلقب بالخليفة اليماني، وكأنه هو شاهد لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الحديث الحسن: كان هذا الأمر في حمير فانتزعه الله فجعله في قريش ثم يعود إليهم، يعني إلى حمير مرة أخرى. فمعنى ذلك على أن الحكم يرجع إلى حمير بحكم أن المهدي مواطن يمني يعتبر، فيأتي ويلقب بالخليفة اليماني، فيكون الأمر في حمير. ولهذا يقول لما يخرج المهدي عليه السلام من مكة قال فيبايع بين الركن والمقام، فيأتيه جيش من قبل الشام فيخسف به في البيداء، فيخرج وهمدان وزراؤه وخولان جيوشه وحمير أعوانه، ويكسر الله جمعه بتميم، ويسير ورايته أمامه، وتحالفه ثقيف وغداف. فذكر القبائل اليمنية الكبرى أنهم هم الذين سيكونوا وزراؤه حلفاؤه وجيوشه، يعني بمعنى أن القوة اليمانية هي المهيمنة وهي التي تقوم في الأصل عليه. طيب، هذا بالنسبة للأحاديث المكانية. ثم بعد ذلك يبايع بين الركن والمقام ويخرج من هناك. قال فيأتيه عصائب أهل العراق وأبدال أهل الشام ونجائب أهل مصر، ولم يذكر أهل اليمن لأنهم في الأصل هم الذين قاموا معه، لأنهم هم في الأصل الذين قاموا معه، فلا داعي لذكرهم، أنها ذكر الذين يأتونه من الخارج. تسلم إليه المناطق، ثم بعد ذلك يقوم بالملحمة العظمى في الشام، ثم يقاتل في بيت المقدس. وهذا دلالة على أن بيت المقدس ستكون في يد غير يد المسلمين، في يد اليهود، ويقاتلهم وينتصروا عليهم. وهو معنى تقريبا قوله تعالى في سورة الإسراء: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد، سماه مسجد، كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا، أي يحققون النصر تحقيقا وينزلون الخلافة. ولهذا قال ينزل خليفة من بني هاشم بيت المقدس، ينزل خليفة من بني هاشم بيت المقدس. وفي رواية علي بن أبي طالب: ويكون مهاجره بيت المقدس، يعني هناك. ولهذا ذكر بعده مباشرة قال على يد ذلك الخليفة اليماني، على يد ذلك الخليفة اليماني، يعني الذي يكون في بيت المقدس وهو ملك بيت المقدس. طيب، هذه تسمى الصفات المكانية أو الأحاديث المكانية التي تدل على المهدي أين خروجه ومولده وتحركه. أما بالنسبة للصفات الشخصية للمهدي عليه السلام فهي تنقسم إلى نوعين: صفات خلقية وصفات خلقية. أما الخلقية فإن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول يشبهني خلقا ولا يشبهني خلقا، يعني أخلاقه مثل أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن صفته وشكله إذا رأيته ما يشبه الرسول صلى الله عليه وسلم، يشبهني خلقا ولا يشبهني خلقا. ويقول في الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. فمعنى أن المهدي عليه السلام أخلاقه أيضا عالية. أما خلقته فإنه قد ورد في الروايات أنه أجل الجبهة، أجل الجبين، أجبه، أعلى الجبهة، يعني معناها أي أن جبهته واسعة، وأنه
أصلع مقدمة الشعر وأنها معتلية، جبهته مرفوعة وأنها فيها مقدمة، هذه صفات جبهته. جعد الشعر يعني في شعره جعودة، وهي الجعودة العربية، وشعره يسيل على منكبيه، يعني صاحب وفرة أو جمة على منكبيه، ومشرف الحاجبين يعني حواجبه قريبة على عينيه. أزج وهو المقوس الذي لم تلتقي حواجبه، يعني قريبا من بعض لكنها ما التقت. غائر العينين يعني أعينه إلى الداخل، أعين يعني فيها وسع عينيه. أقنى الأنف يعني احتداد في وسط أنفه. أشم يعني مستوي الأنف، يعني ترى أنفه كأنه مستوي، فإذا تأملت رأيت فيه احتدابا قليلا. أفرق الثنايا وهي السنتين التي في الأعلى أو في الأسفل تكون متباعدة. في لسانه رتة، رتة يعني ثقل خفيف لا يظهر إلا المتأمل. في لسانه ثقل، وإذا أبطأ عليه الكلام ضرب بيده اليمنى فخذه اليسرى، وإذا أبطأ عليه الكلام ضرب بيده اليمنى فخذه اليسرى. عظيم مشاش الكتفين، مسترسل الكتفين يعني فيها عرض مع استعراض في المشاش. أجنأ، والأجنأ هو احتداد في العنق على الصدر، يعني فيه تقوس بسيط وهو دون الحدب. ربعة وهو الإنسان الوسط، ليس بالطويل ولا بالقصير. ضرب من الرجال يعني ما هو بالنحيل المستدق ولا بالسمين المهزور. جسمه جسم إسرائيلي يعني غليظ في كفيه في قدميه في رأسه، ولهذا يقول عنه جسمه جسم إسرائيلي غليظ القصرة. غليظ القصرة يعني أي أن أجزاء جسمه متغلظة، صاحب غلظة متغلظة. ضخم البطن مبدح يعني في بطنه كبر لكنها مشدودة. عظيم الفخذين يعني عريض فخوذه. أزيل الفخذين يعني فيها تقوس، فيها تقوس. في كتفه شامة، الشامة هي خلقة علامة من الله عز وجل تأتي بالإنسان. في كتفه شامة وفي فخذه شامة. وورد أيضا أن في خده الأيمن خال. الخال غير الشامة، الخال تلك النقطة السوداء، وأما الشامة هي العلامة اللي تأتي خلقا اللي يسموها بعضهم الوحمة وبعضهم تأتي كبيرة كذا، أي ماشي النقطة الخال كذا. نعم، في خده الأيمن خال. اسمه يواطئ اسم رسول الله صلى الله عليه وسلم، واسم أبيه يواطئ اسم أبي رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني بمعنى أن اسمه محمد بن عبد الله، ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم قال اسمه كاسمي واسم أبيه كاسم أبي. يكنى بأبي عبد الله ويكنى بأبي القاسم، وهو من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.